جيسبر انكم تكونوا كاملين بخير وعلى خير واموركم مزيانه وكتفرجوا في هذا الفيديو نتوما في احسن الاحوال والمورال اللي عندكم هو هذاك. قبل ما نبدا الموضوع ديال الفيديو ديال اليوم بغيت نقول لكم سمحوا لي بزاف على الغيبه الطويله اللي ما حطيت لكم فيها حتى شي فيديو. ما كنتش كنبوستي في الانستغرام، ما حطيت حتى شي فيديو جديد في لاشين، ما كنتش كنجاوب بزاف في الانستغرام. مي اليوم ان شاء الله رجعت لكم فيديو جديد غادي يكون الموضوع ديالو على كيفاش نسق اللون الكحل. كيف ما كنعرفوا اللون الكحل كيجي مع كل شيء، ولكن راه كيف ما كيجي مع كل شيء يقدر يخسر لك اللبسه كامله. دونك اليوم ان شاء الله غادي نعطيو دي زاسوس افكار اللي تساعدكم كيفاش تلبسوا اللون الكحل في الاطلالات ديالكم بلا ما يخلق لكم واحد عدم التوازن في ديك الاطلاله. الا كان كيهمكم الموضوع بحال الفيديوهات اللي قبل، خليكم معايا حتى الاخر، شاركوا في لاشين وفعلوا الجرس باش يوصلكم اي حاجه حتى جديده، خليو لي لايك ديالكم حيت كيساعدوني بزاف وكيحفزوني انني نكمل. شكرا على لي ميساج ديالكم، شكرا على لي كومونتير ديالكم كنقراهم كاملين. شكرا للبنات اللي صيفطوا لي في الانستغرام وقالوا لي فين غبرتي، واش ما غتحطي شي حاجه جديده، شنو واقع. ان شاء الله غادي نبقى نحط لكم ديما فيديوهات. دونك نبداو. الو لي في نبداو باول نصيحه اللي هي الا كنت انا كنلقى مشكل باش ندخل شي لون اخر على اللون الكحل، ما كنعرفش نلبس اللون الكحل مع الالوان الاخرين اولا شي حاجه بحال هكا، هنا كنلبس الاطلاله كامله باللون الكحل، يعني كلشي كتهبطي عليه بالكحل، الصباط، السروال، الصاك، الشوميز، كلشي بشرط ان القطع اللي غتلبسي ما يكونوش كاملين من نفس الخامه. بحال مثلا ما غتلبسيش كلشي فيغور اولا تلبسي كلشي جلد، حيت هنا عوض ما غتكون الاطلاله انيقه وداكشي مرتب غتكون فولغار وما غيبانش نهائيا داك الجماليه ديال اللون الكحل اللي لابسه. حيت بحال هاد الاطلالات كلاسيكيين ولكن انيقين وشيك بزاف. الا عرفتي كيفاش تختاري دوك القطع ديالك اللي غادي تلبسي، غادي نخلي لكم التصاور هنايا على بعض الاطلالات اللي كيكونوا باللون الكحل كامل، وغادي تشوفوا كيفاش داك الترتيب ديال دوك القطع. ندوزو دابا النصيحه الثانيه وهي عندها علاقه مع النصيحه الاولى. الا كنتي من البنات اللي ما كيبغيوش يلبسوا كلشي كحل في كحل، كاينين البنات اللي ما كيبغيوش يلبسوا لون واحد في الاطلاله ديالهم، هنا كتولي تلعبي في الصاك. مثلا لبستي كلشي في الكحل، يمكن لك تلبسي صاك احمر اولا اي لون في الصاك بغيتيه، اي لون كتفضليه، غوز، زرق، موف، اي لون بغيتي تدخليه على اللون الكحل كيجي معاه في الصاك. بالحق في الصاك ما كنهضرش على يعني الحوايج الفوق، كنهضر غير على الصاك. هكا كيزيد واحد الحركه زوينه في الاطلاله ديالك. الا كنتي كتفضلي انك تلبسي كلشي في الكحل ومن النوع ديال البنات اللي كيبغيو كيفضلوا اللون الكحل في الاطلالات ديالهم، يمكن لك تلبسيها كلها بالكحل، ما كاينش مشكل، غير كما قلت في الاول يكون داك التنسيق ما بين القطع. بغيتي الاطلاله ديالك ما تكونش كما كنقولوا غامقه باللون الكحل، زيدي عليها واحد الحركه في الصاك يكون اللوين ديالو شويه باين، هكا كيزيد لك بحال واحد لاكسيسوار في اللبسه ديالك وما كتبانش سام. الا كنتو باقيين كتفرجوا في الفيديو حتى لدابا غتهبطوا لتحت غتلقاو واحد المربع احمر مكتوبه فيه سابوني، غتكليكيو عليه وغتفعلوا الجرس وغتلقاو واحد اليديده دايره بحال هكا، غتكليكيو عليها وتخليو لي لايك ديالكم، هكا كنشجع اكثر باش نكمل في نفس المحتوى. دابا عاد نكملوا الفيديو. اما الا كنتي بغيتي اللون ديال الصاك ديالك يكون ما مختلفش على الاطلاله، يعني يكون بالكحل، هنا كتولي تلعبي في الصباط، مثلا تبرديله بيضه، صباط احمر، صباط خضر، زرق، اي لون بغيتي تدخليه في الصباط بحال السيكان. حيت كاينين البنات اللي ما كيبغيوش يكون الصاك ديالهم فيه شي لون اللي شويه باين، هنا يمكن لك تضيفيه على الصباط ديالك باش كما قلت في الاول كيدخلك بحال واحد الحركه على الاطلاله.
ندوزو دابا النصيحه الثالثه اللي هي كيفاش ندخل شي لون على الاطلاله ديالي الا كانت كامله كحله، يعني كامله باللون الكحل. الا كنتي من البنات اللي عندهم مع تنسيق الالوان وكتعرفي كيفاش تنسقي الالوان، يمكن لك تدخلي حتى 3 الالوان في الاطلاله ديالك مع اللون الكحل. الا كنتي على قدك وما ما كتعرفيش كيفاش تنسقي اللوينات، يمكن لك تزيدي لون واحد مع الاطلاله ديالك اللي بالكحل. مثلا تكون الاطلاله كامله بالكحل معها مونطو حمر بحال كيما نخلي لكم هنا في التصويره، او لا باج او لا كري، غير كما قلت في الاول يكونوا دوك القطاع سلسين مع بعضياتهم، يعني مندمجين مع بعضياتهم، ما يبرزطوش في العين. هاد الاطلاله كتكون انيقه بزاف، كتكون داك التنسيق ديال الالوان ما كتارينش، كيحقق لك داكشي اللي بغيتي، كتباني انيقه او ميم طون راكي ما درتيش واحد الجهد كبير في الاطلاله ديالك. بالنسبه للون اللي يمكن لي ندخل مع اللون الكحل، هي جميع الالوان كيجيو مع الكحل، غير هو يستحسن ان الا كانت الاطلاله ديالك غالب فيها الكحل دخلي شي لون اللي يكون باين، بحال مثلا الاحمر كيف ما غنخلي لكم هنا في التصويره، او الليموني كيف ما غنخلي لكم هنا، او الصفر. هادو كلهم لوينات اللي كيبرزوا الاطلاله، كيبينوها، ما كيخليوش الاطلاله سامه. ندوزو دابا كيفاش نبرز اللون الكحل اولا كيفاش نبينو في الاطلاله ديالي. الا كان عندك مثلا شي شوميز اولا تريكو اولا مونطو اللي باللون ديالو اللي منمر، هنا يمكن لك تلبسي السروال لتحت اولا الصايه اللي لتحت تكون كحله، هكا كيخرج لك داك اللون الكحل اللي كاين في القطعه الفوقانيه. اولا مثلا غادي نخلي لكم هنا دي موديل باش تفهموني علاش كنهضر، ولا تكون شي سروال فيه ديكارو اللي كيكونوا بالكحل، اولا صايه فيها ديكارو بالكحل، اولا تريكو مخطط، اولا شي كسوه اللي كيكون فيها وريدات وفيهم الكحل. هنا كنحاول ما امكن انني نخرج داك اللون الكحل من الصايه. بحال مثلا كان عندي خصوصا ان بعض القطع اللي كيكون فيهم نقوش كيكون صعيب باش نلصقوهم مع شي لون اخر، كنحاول نخرج داك اللوين اللي كاين فيها. هذه ما كتنطبقش غير على اللون الكحل بوحدو، يمكن لك مثلا كاين شي كسيوه عندك فيها وريدات بالاحمر والخضر، هنا كتخرجي داك الخضر اولا تخرجي داك الاحمر، داك اللون اللي كيكون في ديك القطعه اللي عندك فيها دوك النقوش. هكا كتلقاي واحد السهوله في الاختيار ديال اللون اللي غادي يليق لك مع ديك القطعه. ندوزو دابا الطريقه كيفاش ندخل اكثر من لون على اللون الكحل. كما قلت في الاول، البنات اللي كيعرفوا كيفاش ينسقوا اللوينات هنا ما كاينش مشكل، ولكن الا كنتي كتلقاي صعوبه باش تنسقي اللون، اولا بالخصوص باش تنسقي اللون الكحل، هنا كاينين واحد 3 لوينات كيجيو ممتازين مع بعضياتهم، اللي هو الابيض والكحل والدجين، او اللون ديال الدجين. بحال مثلا حصلتي وما لقيتي كاع ما تلبسي مع داك اللون الكحل، غتلبسي جاكيطه ديال الدجين، تيشيرت بيضاء، سروال كحل، سبرديله بيضاء، وهانتي واجده، كتكون لبسه مريحه او ميم طون راكي درتي واحد التناسق في دوك اللوينات. اولا تلبسي مثلا تيشيرت بيضاء مع سروال كحل مع صاك في الاحمر مع شي صباط في الاحمر، هنا كتدخلي مدخله 3 لوينات او ميم طون راهم متجانسين مع بعضياتهم. بالنسبه للنصيحه اللي ما قبل الاخرى، هي بالنسبه للبنات اللي ما كيبغيوش الاطلاله ديالهم يكون غالب عليها الكحل بزاف، يعني ما تكونش الاطلاله غامقه. هنا يمكن لك تدخلي الكحل في شي قطع اللي كيكونوا ما باينينش بزاف في الاطلاله، بحال مثلا تاخدي صمطه في الكحل، كتكون بمثابه واحد لاكسيسوار في اللبسه. الا هادشي اللي كنقول راه بالنسبه للبنات اللي محجبات او لا ما محجباتش، سواء في هاد
الفيديو اولا الفيديوهات اللي قبل، حيت كيكونوا البنات كيدخلوا عندي لي ميساج كيقول لي ديروا لنا فيديوهات على البنات اللي محجبات، شنو الحوايج اللي يجيو معاهم، كديري غير على البنات اللي محجبات. راه نفس الشيء بحال مثلا الا كنتي محجبه كتزيدي سنطه كحله فوق الحوايج ديالك في الخصر، يعني ما تحتاجيش انك ديريها في السروال باش حيت لا درتيها في السروال وانت محجبه وكتلبسي الطويل ما غتبانش. دونك من الاحسن انك ديريها فوق من الحوايج ديالك. وإلا شتي مثلا شوميز طلقتيها وشتي راسك في المرايه غتزيدي عليها سانتور غيبان لك الفرق، غيبان لك داك لاكسيسوار راه زادت واحد الحركه في اللبسه ديالك. وصلنا لاخر نصيحه اللي حتى هي متعلقه بالبنات اللي ما كيبغيوش اللون الكحل يكون غالب في اللبسه. يمكن لك ديري الصاك والصباط في الكحل فقط، والاطلاله الاخرى تكون بلون واحد اخر، يعني باللون اللي كتفضلي انت. بالحق تكوني محترمه داك التناسق ديال الالوان، وداك دوك اللوينات يكونوا مريحين على العين، ما يكونش داك يعني مثلا تلبسي شوميز خضراء سروال احمر صاك كحل والصباط كحل، هنا الاطلاله ما غتكونش نهائيا مرتبه مع بعضياتها. دونك من الاحسن ان اللوينات اللي تلبسي تكوني يعني عارفه باللي كيجيو مع بعضياتهم وكيجيو مع داك الساك والصباط اللي غيكونوا في الكحل. وبهكا غادي نكون وصلنا للاخر ديال الفيديو. نتمنى انكم تكونوا كتستافدوا معايا وكنعطيكم افكار اللي كتفيدكم بصح في التنسيق اولا الاختيار ديال الحوايج ديالكم. نتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد مع موضوع جديد. الا كاين اي فكره بغيتوني نديرها على شكل فيديو اولا شي سؤال اولا اي حاجه بغيتو توصلوها ليا، يا اما كتبوها ليا هنا في لي كومونتير، يا اما دخلوا عندي الانستغرام صيفطوها ليا في ميساج، كنجاوب على كلشي، كنقرا كلشي. غادي نخليه لكم هنا حدايا اولا لتحت. ما تنساوش تخليو ليا لي لايك ديالكم، اشتركوا في لاشين وفعلوا الجرس باش توصلكم اي حاجه حطيتها من هنا جديده. دونك نتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد.